صديقي مريض الشخير يلي بتتخنق وانت نايم. لو وصلنا لمرحلة ان احنا داخلين نعمل عملية، انت داخل تعمل عملية في المقام الاول عشان بتتخنق وانت نايم. الشخير حاجة تحترم. ليها ثقل اجتماعي مهم، بس صحتك اهم. خليك مركز في المهم، ان الاجراء اللي بيتعمل بيضيع الاختناق بنسبة قد ايه وبعد قد ايه.